بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في شهيوات ناديه. اليوم جبت لكم فيديو جديد خفيف ظريف، عصير باللبن والفريز، كيجي بحال داناب، رائع منعش، وكيجي بحال منعش صحي بالتمر طبيعي. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. كما كتشوفوا عندنا الفريز، نص كيلو ديال الفريز، عندنا ياغورت ديال الفريز، وعندنا التمر، 7 التمرات راني حيدت لهم داك النوى ديالهم عظيم، وعندي اللبن. اللبن هنا ما كاملش يطرو، يقدر يكون يطرو الا ربع. وناخذ الفريز ديالنا نقطعوه. نقطعوه عليه الطعام. هاد العصير كيجي زوين بحال داناب ديال الفريز تماما. نوضعو عليه التميرات، نديرو غير شوية د اللبن حتى نطحن. نضيفو اللبن اللي بقى، كما كتشوفوا العصير ديالنا ها هو وجد، خاطر زوين وصحي. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش ب les likes ديالكم وبالكومونتيرات الزوينين ديالكم. واللي اول مرة غادي يزور القناة يشترك وفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. والى اللقاء مع شهوة اخرى من شهوات ناديه.